العفو. والله مش هو ده الشاليه اللي عايز يتأجر؟ ايوه انا عندي ميعاد بخصوصه. حضرتك؟ ايوه يا فندم. طب اتفضل، الباب من الناحيه الثانيه. انا افتكرت ان مفيش حد. لا ماما موجوده، دي واحده ادالها خبر. شكرا. جاي بخصوص الشاليه. الشاليه بتاعنا ده، الشاليه بتاعنا حلو قوي، وحضرتك عايز تسكن في الشاليه؟ طيب انا هوضب لك الشاليه بتاعنا كويس قوي قوي، وحضرتك يعني هتسكن لوحدك بطولك كده في الشاليه؟ اتفضل اتفضل اتفضل، عن اذنك دقيقه واحده، دقيقه واحده عن اذنك. انت مين وايه اللي جابك هنا؟ انا جاي عشان الشاليه. عشان الشاليه؟ لكن انت مش انت بتاكل ايه علشان بتخس؟ ايه انا والنبي هخليه يبقى بالشكل ده؟ طيب طب اتفضل اتفضل. لازم يخس. السيجاره. ايوه صحيح. اتفضل اتفضل اهو.